جربوا معي طريقة كبسة اللحم المفروم. نعم تفوز وشي مرتب وسهل وما يبي لها شي. راح تكون يمكم في هالمقطع وترتبونها وتغيرون النمط التقليدي. تابعوا المقطع، حفظوا، عطوا اللي تحبون يتعلم ونشوفه كامل مع بعض. تحية طيبة عليكم مني أنا شيف الأحساء. جميع المكونات في صندوق الوصف مكتوبة. عندكم هنا كيلو كامل لحم اللي هو حاشي، كيلو كامل. عندنا هنا اللي هو بصل حبتين مفرومين، طماطم حبتين، الفليفلة أو الفلفل اختياري. هنا رز البسمتي 3 شيلات بتكون معانا كيلو كامل، وهو رز بسمتي تاج الهند أو الشعلان، اثنينهم طيبين. الزبدة 200 جرام بيكون عندنا، بقسمها على الاثنين. كذلك عندنا 3 حبات إلى 4 حبات بطاطس تكون بهالحجم. كذلك عندنا معجون الطماطم والبهارات المشكلة مع الملح. وأخيرا البهارات الصحيحة حق تسوية الرز على التطبيق مباشرة. كالمعتاد أذكركم تغسلون الرز 3 4 مرات وتنقعونه بماء فاترة أقل لمدة ساعة. وهنا بنسوي حمصة اللحم المفروم. أضفت هنا الزبد 100 جرام، واختيار لكم بتضيفون زيت زيتون، زيت عادي اللي تبون يمكم. أضفت عليه البصل، بخليه لمدة 6 7 دقائق بس يذبل معاي يتغير لونه. راح أضيف عليه اللحم المفروم مثل اللي تشوفون. وكذلك الملح والكركم والليمون الأسود وبهارات الكار، هذه كلها اختيارية بس الليمون الأسود هو الأهم. إضافة الطماطم، معجون الطماطم علبة كاملة. خلاص الحين نضيف عليه البطاطس. وهنا راح اضيف له كوب ماي اللي هو بيالة ماي عشان يستوي معي البطاطس، وبكتم عليه او بغطيه على نار متوسطة لمدة 25 دقيقة. راح يستوي ويكون يجهز معانا. وبسم الله ما شاء الله، شوفوا كيف هنا مرتب وجاهز. نخليه الحين على جنب ونبتدي نسوي الرز البسمتي. الآن راح أطبق في مطبخية الوالدة الله يخليها. وهنا عندي خلاص راح أضيف كل مكوناتي. هنا الماي بيكون قياسه حق كل شيلة شيل ونص، مو شيلتين، لأن أبي هنا السوائل الموجودة في اللحم المفروم والبطاطس راح تنزل عليه فما بيعجن. بيكون حق كل شيلة شيلو ونص ماي. حفظها الوزنية هذه يمكم دقيقة جدا إن شاء الله بتكون معاكم. نشغل النار الحين ونحط المطيبات البهارات الصحيحة، وذي كلها اختيارية أكيد لكم. وكذلك إضافة ملعقتين متوسطتين ملح. تمام. ما قللت الملح لأن أنا أضفت ملح في اللي هو في اللحم المفروم. عليت مستوى النار الحين، وهذا عندي هنا الزبدة موجود أضفته. استنيت الماء لما يغلي وفار، خلاص أضفت الحين الرز اللي منقوع ومغسول مسبقا. وهذا الحين حسبت له بالدقة بالوقت، بياخذ معاي من 3 إلى 4 دقائق بالكثير، لأن كل شيلة له شيلة ونص، الكمية الماء قليلة. والنار عالية تشوفونها عشان يتطافر معانا وتترتب الحبة. والحين راح أضيف له اللي هو الفلفل البارد، يعطي نكهة ولذاذة، وأبد مو حار. لا تدقون في هالذي، وهو اختياري لكم طبعا. خلاص الحين تشوفون كيف قاعد يغلي. كمل حول ال3 دقائق إلا وأكثر. الماء قاعد يتنشف. خلاص مباشرة من كم 3 دقائق ونص تنشف أغلب الماء. الحين راح أقصر على مستوى النار عشان جحور النمل طلعت معي. وهنا انتهينا. ونضيف على الوجه اللحم المفروم ونوزعه كامل على الوجه. الآن خلاص بغطي عليه تمام وأكتمه لأنه 3 4 على السواء، وبخليه يستوي من 20 إلى 25 دقيقة حتى نص ساعة على نار هادية بتكون تحته شمعة مثل ما نقول. وخلاص البخار هو راح يسوي. والحين من بعد ما جهز نفتح عليه ونقول بسم الله. وشوفوا كيف الريحة، نعم، والشكل اللي يفتح النفس. هذا التغيير اللي بيكون معاكم غير عن النمط العادي من الكبسات. نعم تستحق تكون يمكم هالكبسة لسهولتها وترتيبها، واللي ما يبي لها عرف مثل ما يقولون. علينا وعليكم بالعافية. أتمنى هالمقاطع التعليمية تصير من الجميع، واللي ما يعرف يطبخ خلوه يطبخ ويجرب هالكبسات الجميلة واللذيذة. إن شاء الله أنا بخدمتكم في أي سؤال تسألونه. هذا المقطع يمكم، وفي أمان الله.